السلام عليكم وبركاته. احنا النهارده هنعمله ايه؟ هنعمله سمك بربون وسبيط وجمبري وكابوريا. عملنا البصله والطماطم مع الكابوريا. نحط شويه فلفل اسمر، هناخد حبه من الدقه دي، وهناخد شويه كمون. الدقه دي توم وفلفل وكمون وكزبره وبابريكا. هناخد شويه كمون وكزبره شويه صغيرين كده، هنولعه عليها. ماشي. وهنا السمك هنحط له الدقه، هنخليه حبه هنا. نشرب الدقه كده شويه، نسيبه يتركن شويه، وده مستنيين يفك شويه كده. وهنعمل ايه باقي الخلطه بتاعت الجمبري. هنسوي الجمبري دلوقتي، هنحطه في الحله. هحط له حته زبده في الحله، هنحطها على النار ونحط عليها ايه نحط عليها الجمبري بس الزبده تسيح شويه. هنقطع الكابوريا شويه كده، هتستوي. الزبده سيحت، هنحط الجمبري. شوحه كده بس تشويحه في حته زبده. هنحط عليه بس استنى لما يدي لون، بس نحط عليه كده اتغير لونه. هنحط بقى ايه بصلايه طماطمايه، وخدنا حبه من الدقه دي والبهارات، شويه فلفل اسمر وشويه كمون وشويه كزبره. نقلبهم كده لحد ما ايه البصلايه تدبل شويه. نغطي عليها ونحط على الدقيق شويه كمون، شويه كزبره، شويه بابريكا، سنه فلفل اسمر. ماشي. هنقلبها كده كلها عفوا كده كله. هنحط شويه ملح. ماشي. وهنمسك هنعمله كده عشان ايه ننجزه في الوقت. ساعة التحمير يتحمر على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمله ايه الرز بالبصل. نسيب البصلة تتحمر. هنسيب البصلة شوية تتحمر لحد ما تتحمر، ما تتحرقش، تتحمر بس. وهنا هنعمل ايه حاجة كده افتكاسة كده، معلقة سكر عشان تدي لون للرز حلو. دي اختياري، عايز تعمليها اعمليها، مش عايز تعمليها خلاص. نسيبها ايه لما تتحمر ونحط عليها حبة ماء صغيرين. نحمر البصلة وهنا ابتدت معلقة السكر اهي تدي لون.
بس شويه. ممكن نوطي عليها النار خالص. حطينا عليها النار خالص الشمع. هنا البصلة تتحمر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احسن ما بين ايدينا يا رب. هنا عملنا شوية رز ابيض. هنا الكابوريا خلصت اهي، والجمبري خلص اهو، وعملنا شوية رز ابيض، وهنا شوية رز بالبصل، وعفرنا السبيت والسمك على التحمير على طول. ودول هنعملهم ايه شويه كده، ايه تسبيكين كده، حبه تسبيكه كده على قد انا وايه وبتش. شويه كده برضو السكريات دي بس لون جامد شويه. مرت هنحطه ايه، متدلقيش الميه مره واحده عشان البصله كده تستوي في الحبه دول. نسيب البصله بس ايه تهدى شويه، نكمل زي ايه الميه. مقدار الميه هو مقدار الرز بالظبط، ماشي، ما بياخدش زياده ولا ناقص. نحطه على عين العجل، ماشي، سيبها تغلي بقى. نحط الملح بتاعها بس، نحط الملح الاول بتاع لسه النار وطلع ده كده، هي هتسخن. لما بتغلي هنسقط الرز، مغسول ومتصفي. نجيب تقليبه بس كده ونغطي عليه. احنا حطينا السكر اللي كنا، معلقه السكر اللي كنا مسيحينها، حطينا عليها معلقه ميه ودوبناها وحطيناها على الميه. عايز تعمليها اعمليها، مش عايز تعمليها خلاص. الرز اهو ابتدى يتشرب، نقلته على عين واطيه. والبيضه الاول قبل السمك، نقلي السبيت الاول قبل السمك كده. وهنا عملنا، طبعا احنا ما صورناهوش، عملنا تسبيكه حتت من السبيت بالرجول بتاعته، بصلايه ودقه توم وقرن فلفل وطماطمايه ونص معلقه صلصه بس كده، وحته ايه هريسه، وسبناها تتسبك شويه. البصلايه اتحمرت، مش هتتحمر، اصفرت كده، وسبكنا الطماطمايه وبعدين زودنا حبه ميه، وبعدين رمينا فيها كارثه، رمينا فيها ايه حتت السبيت، وبعدين حطينا عليها عود كرفس وسايبينها تستوي. بص على نار هاديه خالص. الرز اهو ابتدى يتشرب، نقلته على عين واطيه وحطيت تحتيه الشياطه ووطيت عليه يتشرب مع نفسه بقى. بنعمل صينيه بطاطس بيضه من غير اي حاجه. هنحط معاها بصلايه متقطعه جوليان كده، وفصين توم وفلفل الوان نقطعه بدل كده، وفلفل اخضر وحبه زيت، والبطاطس متقطعه ومغسوله. هنحط عليه حبه زيت وهنكمرها بورق الفويل. شويه كزبره، شويه كمون،
لا شوية كزبرة وشوية كمون وشوية ملح، حط عليهم البصلاية والثوم والفلفل واللون الأخضر كده. نجيب القارب بصي فيه هنحط عصرتين ليمون، الليمون بيديها مزازه حلوه، بيديها طعم حلو. ليمونتين هنقطعوا الليمونه دي ترانشات. هنحطوا ايه شويه زيت، شويه كرفس ومتفرزه عشان ما فيش طبعا طاسه تحت ايدي دلوقتي. هنكتمها بالايه، نكمرها ورق الفويل. نولع عليها، خدي منها لقطة.